أخاف منك، أخاف منك، أخاف منك، لكنني أحبك. سألت نفسي مرة، هل أحبك أم أخاف منك؟ أحبك عندما تكون البحر الهادئ الذي يكتم أسراره، وأخاف منك عندما تكون البحر الهائج تريد تغرقيني بحبك. أحبك عندما تكون تلك النسمة العابرة التي تحرك صلات شعري، وأخاف منك عندما تتحولي لعاصفة من شدة غيرتك علي. أحبك عندما تطبع شفتاك الكتلة الوردية فوق جبيني، وأخاف منك عندما تنطق شفتيك بالملامح. أحبك عندما تعانقيني فأحس بالدفء والأمان، وأخاف منك عندما تشعرونني بالبرودة والنسيان.